سويت مملكة تخبل، قلاع شامخة وجيش ما ينكسر. تعالوا شوفوا الشغل، let's go. okay يا شباب، السلام عليكم. طبعا هاي الحلقة الثانية من سلسلة ال survival. ف yep، طبعا خلف الكواليس جبنا دروع diamond، وانتم حاليا منصدمين لان اليوم 40. ف yep، جبنا sugar cane، وان شاء الله اليوم راح نسوي آلة التطوير. ف yep يا شباب، طورنا ال pickaxe، لقينا efficiency بال mine shaft. ف yep يا شباب، ذن الموارد اللي راح تشوفوهن اليوم راح نبني بيهن المملكة. راح يكون هنا اكو بيت، وهنا بيت، وهنا بيت، وهنا بيت. ف yep، راح يكون خمس بيوت او ست بيوت. وشوفوا الموارد. ف yep، ذن هن الموارد اللي جمعتهن بذن ال40 يوم. ف yep، حاليا احنا رتبنا المنطقة خلف الكواليس، سوينا هنا حظيرة ابقار لكن جلدتهم. ف yep، احنا رتبنا المنطقة وسوينا هنا طبعا حظيرة مال sugar cane، طلعت منها sugar cane كثير. ف yep، حاليا خل اشوفكم المنطقة. هاي هي المنطقة، هنا رتبت وهنا هم رتبت. ف yep، وهنا هم رتبت، هنا راح يكون بيت، وهنا هم بيت، وهنا هم بيت. ف yep، حاليا خلونا نبدأ ببناء البيوت قصدي، اللي هي مملكة راح تكون. Okay يا شباب، طبعا كملت البيت الاول من المملكة. ف yep، واحد، اثنين، ثلاثة، وهذا هو البيت. طبعا بيت بدائي. طبعا اني راح ابني مو بس بيت واحد، لان راح تكون مملكة بالمنطقة. ف yep، هذا البيت الاول. سوينا شو اسمه هذا؟ والله ما ادري. المهم سوينا هذا البيت الاول، وشفتوا انتم بالتسريع لان ما عندنا replay، احنا ال bedrock. ف yep، اللي داخل كلشي ما سويت بالداخل، ما اسست. ف yep، وهذا هو البيت الاول اللي راح يكون بالمنطقة. ف yep، هذا البيت الاول، قيموا من 10، واريدكم تقيمون المملكة راح تكون بالمقطع من راح نكملها. ف yep يا شباب. Okay يا شباب، فحاليا خلونا نبدي ببناء البيت الثاني. راح يكون بسيط، لكن ما راح اطلع بالتصوير. ف yep، خلونا نبدأ بناء البيت الثاني في المملكة. ف yep يا شباب. Okay يا شباب، طبعا خلصت البيت الثاني. ف yep، احنا حاليا بيوم جديد، يعني بالحياة الواقعية. ف yep، كملت البيت. طبعا البيت بسيط ومو كبير. ف yep، واحد، اثنين، ثلاثة، هذا هو البيت. خليت لي هنا دخان نفس هذا البيت الأول. ف yep، أول ما تطب هذا درج، راح تطب ما راح تلقى شي، بس يعني البيت فارغ لأن ما بيه حيل أثثه. وخل أشوفكم، أكو مخزن جوا اللي هو هنا، راح نستفيد من هذا المخزن. طبعا ف yep، بيه أكثر من صندوق وبرلات بالنص حطيتها، يعني حبيت هيجي الفكرة. ف yep، هذا هو البيت الثاني من المملكة. قيموا لي البيت الثاني من المملكة، قيموا البيت الأول. ف yep، خلونا نروح على البيت الثالث. Okay يا شباب، طبعا البيت الثالث اللي راح يكون بالمملكة هنا، اللي هو راح يكون بيتي الأساسي، اللي هو راح أسكن بيه وأحط مواردي وكل شي بيه. ف yep، أنا شلت المزرعة مالت ال sugar cane ورتبت المنطقة شوية لأن كانت ما كافية للبيت. ف yep، حاليا راح نبدي بناء البيت، وما عندنا replay طبعا. ف yep، نكمل البيت ونرجع لكم يا شباب. راح يكون بيت أسطوري وأحلى بيت بين ذن البيوت، اللي هو البيت الأساسي. ف yep، خلونا نبدأ بالبناء. Okay يا شباب، طبعا حددت المكان اللي راح ابني بيه، اللي هو هذا، اللي هو 17 منا، 17 منا، ومنا 7، منا 7، منا 6 و6 و7. ف yep، أنا ما راح أشرح بالتفصيل لأن راح أبني البيت وأطلع لكم إياه بالنهاية. ف yep، أنا طبعا أكيد ما أخذته من اليوتيوب، أكيد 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 ما أخذته من اليوتيوب. ف yep، نرجع للبناء، let's go. Okay يا شباب، طبعا رجعت بعد يومين من الحياة الواقعية، كملت البيت حاليا. ف yep، واحد، اثنين، ثلاثة، وهذا هو البيت اللي بنيته، وجدا أسطوري، يعني راح يكون البيت الأساسي إلي وراح اختاره إلي. ف yep، خل أشوفكم من الداخل. هذا الباب حطيت لي هنا، وهذا lantern، وهنا حطيت لي فيكة دروع copper، لأن احنا بالتحديث الجديد اللي هو تحديث 100. ف yep، وهنا أنا هم حطيت لي هاي فيكة، وهنا أنا حطيت لي أفران، وحطيت هاي، حبيتها ما أدري ليش. المهم خل أشوفكم الطابق الثاني. هذا هو الطابق الثاني. ف yep، هنا راح يكون سريري إلي، يعني أنا وحدي. ف yep، هو هذا البيت اللي سويته، وهنا أنا حطيت مخازن، نقدر نخزن كل شي نسويه هنا، يعني اكو مجال نحط بيه هواي شغلات. Okay، صار المطر، ما ادري هذا العالم بس يصير بيه مطر. شباب، اعطوني يعني حل. كل ساعة تيجي وتمطر، ف yep، حاليا انا اريد اكسر اذني اللي اذني انا حطيتهم بالبداية، لكن بيهن غراض. ف yep، شوفوا الغراض موجودات هنا. ف yep يا شباب، خلونا نكسرهن ونرجع لكم يا شباب. okay يا شباب، طبعا راح ابني بيت الاخير اللي هو هنا، البيت الاخير بالمملكة. ف yep، راح يكون بيت صغير، ما مثل البيوت الباقيات. ف yep، راح يكون هنا اكو مزرعة، لكن مزرعة راح تكون اسطورية، بيها بناية وراح تكون جدا جدا اسطورية. ف yep، تابعوا المقطع للنهاية لان كلش تعبت، واتمنى تقدرون تحطوا لي like واشتراك. ف yep يا شباب. okay شباب، طبعا كملنا البيت الاخير اللي هو الرابع بالبيوت مال المملكة. ف yep، عندنا البيت الاول، الثاني والثالث، وهذا الرابع. راح نبني هنا مزرعة بهذا المكان. ف yep يا شباب، قيموا للبيت، قيموا احلى بيت باذني البيوت. ف yep، وشوفوا الموارد اللي بقن من البناء، هذا وهذا وهذا. ف yep، ذني اربع بيوت، بقت عندنا المزرعة. okay يا شباب، طبعا خلصت المزرعة وهاي هي المزرعة. ف yep يا شباب، عدلت على المنطقة وحطيت اراضي، يعني شارع. و yep، حطيت هنا خشب للزينة، slab خشب كان الماء، والمنظر طلع اسطوري. ف yep يا شباب، كملنا المزرعة واخيرا. حاليا خليكم ويا استعراض المنطقة. ف yep، هو هذا كان الاستعراض، ان شاء الله عجبكم. ف yep، هذه هي المملكة، وهذا كان مقطع اليوم. مع السلامة، لا تنسوا تحطون like واشتراك. peace.